نقستيني، فينك شي؟ مين ميرا؟ مين ميرا؟ شو مين ميرا؟ هيدا التاتو اللي على رقبتك. هيدي اختي الصغيرة الله يرحمها، كان عمرها 10 سنين، توفت مع أهلي بحادث سيارة. بعتذر ما كان قصدي فتح لك جروحاتك. بسيطة. بس ما فهمت ليش عم تخبي ال tattoo بال foundation؟ لأنه ما بحب كل ما أشوفها أتذكرها. بس أنت عم تحطي foundation كل يوم عم تتذكريها لا؟ بتذكرها مرة أحسن ما أتذكرها كل النهار. بعدين ما بدي كل ما حدا شافها يسألني عنها ويفتح لي جروحاتي، أزبط خبيها. ظاهرة؟ بدي روح نظف بيت الريس صافي.